طلاب أولى ثانوي أهلا بيكم. إن شاء الله هنبدأ الجزء الثاني من مسائل الاخطر. احنا خدنا الجزء الأولاني كان حوالي 55 سؤال. النهارده هنكمل برضه 55 سؤال في الجزء الثاني بأفكار مختلفة وأصعب شوية. يلا كده نبدأ. أول سؤال بيقول لي جاء ألفا بتساوي جاتا بيتا حيث ألفا وبيتا زاويتان حادتان، فإن ظا ألفا زائد بيتا. احنا خدنا لما جاء تساوي جاتا يبقى معنى كده ألفا زائد بيتا هتساوي 90. الزاويتين دول مجموعهم 90. جا بتساوي جتا أو قا بتساوي قطا أو ظا بتساوي زتا، يبقى مجموع الزاويتين دول زاويتين متتمتان، يعني مجموع قياسهم 90 درجة. بالتالي هو عايز ظا ألفا زائد بيتا، يعني عايز ظا 90. ظا 90 دي غير معرفة. السؤال اللي بعده بيقول لي اوجد القيمة الصغرى للدالة د سيتا بتساوي 3 جتا 2 سيتا. القيمة الصغرى أو القيمة العظمى يبقى أنت لازم تجيب لي المدى. هنا ما أعطانيش فترة محددة من صفر لكام، فبالتالي بعتبر المجال بتاعي هو ح. يبقى هنا مدى الدالة من سالب 3 إلى 3 اللي هي قيم معامل الجا أو الجتا. هنا الجتا بتاعتي معاملها 3، يبقى المدى بتاعي من سالب 3 ل 3. القيمة الصغرى تبقى سالب 3، القيمة العظمى 3. هو طالب مني القيمة الصغرى تبقى سالب 3. السؤال اللي بعده بيقول لي في الشكل المقابل عايز طول أ ب. دي نظرية إقليدس أو التمرين المشهور بتاعنا. يعتبر أ د هنا عمود على ب ج وزاوية أ زاوية قائمة. هو طالب مني أ ب، يبقى أ ب تربيع هتساوي ب د في ب ج، يبقى أ د تربيع هتساوي ب د في ب ج. ب د ب9، ب ج كلها 9 زائد 16 25. أ ب لوحديها كده هتساوي جذر 9 3 في 5 هتديني 15 سنتي. كده أ ب هتساوي 15 سنتي، وده سؤال مباشر على نتائج التشابه اللي هي ايه الحالة الأولى. السؤال اللي بعده بيقول لي في الشكل المقابل ده اللي هي بتوازي ب ج، وأعطاني الزاوية دي بتساوي الزاوية ديت اللي هي زاوية أ ي ت ي وزاوية واو د ي، زاويتين دول متساويتين. هو الرسم بس عشان لافف المثلث، فأنا بعتبر المثلث المظلل ده اللي هو ه ي أ ده المثلث بتاعي. طبعا الزاوية دي بتساوي الزاوية دي بالتقابل، والزاوية دي بتساوي الزاوية دي بالتقابل، يبقى يعتبر الزاوية اللي بره دي زاوية خارجة عن المثلث د ه أ. يبقى د ج ده منصف زاوية ه د ج أو ه د ب، زاوية ه د ب الخارجة عن المثلث ه د أ. ه د أ. وبما إن ده منصف خارجي يبقى هشتغل بنظرية المنصف. لو هقسم الأجزاء بتاعتي يبقى هاخد الضلع أنا عندي المنصف اللي هو د ج، يبقى هبدأ مرة بدال ومرة بج، يبقى د ه على د أ هتساوي هبدأ بج ج ه على ج أ. خلي بالك وهقول تاني، أنا كده حددت إن د ج ده المنصف الخارجي للمثلث ه د أ. يبقى هبدأ ببداية المنصف د، هاخد الضلعين بتوع المثلث د ه على د أ، هبدأ بنهاية المنصف ج ه على ج أ، ودي علاقة بتاعة المنصف. د ه مش عندي وده الألف مش عندي برضو، أو ده اللي آسف دي ب10 على د أ مش موجودة، هفرض دي بس، يبقى على س هتساوي ج ه. ج ه مش عندي على ج أ برضو مش عندي، يبقى ج ه على ج أ. النسبة دي مش عندي. لكن أعطاني معلومة تاني في المثلث إن ج ب توازي ه د، وبما أن ج ه توازي ج ب ج ب الضلع ده يوازي ه د، إذا هشتغل بالتناسب. بس في التناسب هنا ممكن آخد أ ه على ه ج هتساوي أ د على د ب، ممكن آخد جزء على كل، آخد أ ه على أ ج هتساوي أ د على أ ب. بس أنا دي مش موجودة عندي، هو مشي النسبة ج ه على ج أ اللي هي موجودة عندي، يبقى هتساوي ب د على ب أ. إذا معنى كده هاخد التناسب بس بشكل تاني كده، هاخد ج ه على ج أ
هتساوي ب د على ب ألف. ج ه مش عندي، ج ألف مش عندي اللي هي اللي موجودة أصلا هنا اللي هي مش عارفها أنا، فج ه على ج ألف هتساوي ب د ب 15 على ب ألف كلها عبارة عن 15 زائد س. طب ما النسبة دي هي دي، إذا معنى كده إن 10 على س هتساوي 15 على 15 زائد س، وكده أقدر أجيب قيمة الس اللي هي طول أ د. نضرب كده طرفين في وسطين، س في 15 ب 15 س، 10 في 15 150، 10 في س ب 10 س، ودي ال 10 س هناك تطرح تديني 15 من 10 ب 5 س تساوي 150، اقسم على الخمسة وهنا على الخمسة تطلع س ب 30. إذا طول أ د بيساوي 30 سنتي، وده المطلوب اللي هو طالبه. معلش المسألة صعبة شوية، نقول تاني كده. أنا أعطاني منصف وفي نفس الوقت توازي. المشكلة إن المثلث أعطاني المنصف، هاخد الزاوية دي بتساوي زوايا المنصف الخارجة بالتقابل بالرأس. بما أن ده ج هنقول تاني كده منصف للمثلث ه د ألف، منصف الزاوية الخارجة لد، يبقى نبدأ بدال، دال ه على دال ألف هتساوي ج ه على ج ألف، ودي العلاقة رقم 1. وديت ج ب بتساوي ه د، يبقى هشتغل بالايه؟ بالتناسب. بس في التناسب هنا خلي بالك انا هاخد اللي هو طالبه مني، هاخد ج ه على ج ألف هتساوي ب د على ب ألف، وكتبت دي يعتبر العلاقة رقم 2. ج ه على ج ألف مش عندي لكن عندي ب د على ب ألف، ب د ب 15 على ب ألف 15 زائد س، خدت العلاقة دي مع العلاقة دي، ج ه على ج ألف هي ج ه على ج ألف، إذا هساوي 10 على س اللي هي عوض عن ج ه على ج ألف اللي هي ب 15 على 15 زائد س، واختصرت وطلعت كده قيمة الس اللي هي تساوي طول أ د. السؤال اللي بعده بيقول لي إذا كان لام أحد جذري المعادلة فإن قيمة لام تربيع زائد 3 لام بتساوي. احنا اتفقنا طالما ده جذر معادلة إذا هو يعمل إيه؟ يحقق المعادلة. يعني نشيل الس نكتب مكانها لام تربيع زائد 3 لام ناقص 7 بتساوي 0. هو عايز قيمة لام تربيع زائد 3 لام، طلع السبعة دي بره، يبقى لام تربيع زائد 3 لام بتساوي 7، ودوت المطلوب بتاعنا، وده سؤال سهل بالتعويض على طول. السؤال اللي بعده بيقول لي في الشكل المقابل م دي نقطة تلاقي المتوسطات، يعني معنى كده أنا لو وصلت أ بم هتطلع هنا في نقطة د، أصبح أ د دوت إيه؟ آسف، هتصبح أ د ده متوسط. متوسط يعني ب د دي هتساوي د ج، ب ج كلها ب 12 يبقى ب د دي ب 6 سم. المعلومة الثانية اللي أنت المفروض عارفها إن المتوسط نقطة تقاطع متوسط تقسم بنسبة 2 إلى 1 من جهة الرأس، يعني نسبة أ م إلى م د بتساوي 2 إلى 1. طيب هو طالب منك طول م س، هنا مش هشتغل بالتناسب ولكن هشتغل بالتشابه، إن المثلث أ س م اللي هو المثلث ده يشابه المثلث أ ب د، يبقى المثلث أ س م يشابه المثلث أ ب د. ومن التشابه هنا أقدر أجيب أ س على أ ب هتساوي أ م على أ د هتساوي س م على ب د. تعال نعوض. أ س على أ ب مش عايزها لأن لا عندي طولها ولا النسب بتاعتها، لكن عندي أ م نسبتها 2 على أ د نسبتها 3 تساوي س م اللي هو طالبها مني على ب د اللي هي نص ب ج اللي هي ب6. من هنا أقدر أطلع س م هتساوي 2 في 6 على 3 هتطلع 4 سم. كده أنا جبت طول س م بتساوي 4 سم. المثال ده كان لازم أعمل عمل عشان أعرف أطلع طول م س. استفدت بالعمل إيه؟ إن ده متوسط هينصف به ج، يبقى دي 6 ودي 6، نقطة م تقسم المتوسط بنسبة 2 إلى 1. خدت المثلث أ س م والمثلث أ ب د يعتبروا مثلثان متشابهان. ليه ما اشتغلتش بالتناسب؟ لأن عايز طول س م، فلازم اشتغل هنا بالتشابه. السؤال اللي بعده
بيقول لي إذا كانت 2 جتا سيتا زائد جذر 3 بتساوي 0، حيث سيتا خلي بالك هنا مديك سيتا تقع في ربع ما بين 180 و 270، يعني عايز يقول لك سيتا دي في الربع التالت. عايز قيمة سيتا. هناخد المعادلة دي كده نحلها، يبقى 2 جتا سيتا هطلع جذر 3 بالسالب، يبقى جتا سيتا هتساوي جذر 3 على 2 سالب. أنا عايز أعمل شيفت كوزين بس من غير السالب. احنا اتفقنا لما أحب أجيب قيمة السيتا سواء بالجاء أو الجتا أو الظا، لو أعطاني فيها قيمة سالبة مش هنشتغل بالسالب، هعمل بالآلة كده شيفت كوزين جذر 3 على 2 هتروح طالعة كده 30. واستنى، هي الزاوية بتاعتك فين هرب؟ في الربع الثالث. في الربع الثالث يعني الرسمة اللي احنا كده عارفينها سيتا 180 ناقص سيتا 180 زائد سيتا 360 ناقص سيتا. طبعا الجتا سالبة، سالبة فين وفين؟ سالبة في الربع الثاني، هي الجتا سالبة كده في الربع الثاني والربع الثالث. هو عايز الربع الثاني ولا الثالث؟ هو حدد له الربع بتاعه، يبقى هاخد القيمة اللي في الربع الثالث. الربع الثالث يعني 180 زائد 30 هتساوي 210. لو عايز الربع الثاني يبقى 180 ناقص 30 هتدي لك 150. طبعا هو عايز اللي في الربع الثالث، يبقى 180 زائد 30 الإجابة بتاعتي 210. طب لو ما حددش الربع، يعني قال لي اوجد قيمة سيتا، في الحالة دي هتاخد الحلين 150 وال 210. طب لو عايز احل بالآلة، طبعا انت بيقول لك الزاوية تقع فين؟ في الربع الثالث، فدي مش هتقع في الربع الثالث لو عايز تحل على طول بالآلة، ولا دي في الربع الثالث. يبقى يا اما ال 210 يا ال 240. هتاخد ال 240 وتعوض 2 كوزين 240 زائد جذر 3. نحقق تعاطي صفر، يبقى ده الحل بتاعك، لكن هي مش هتحقق، اللي هتحقق 210 تضرب 2 كوزين 210 زائد جذر 3 هتدي لك صفر. إذا الإجابة بتاعتك 210. أنت قدامك طريقتين الحل، يا إما بالخطوات أو باستخدام الآلة. تمام؟ السؤال اللي بعده بيقول لي في الشكل المقابل أ س على س ب تساوي نقط. عايز أ س على س ب، خلي بالك واخد جزء على جزء، يبقى ده تناسب. في الحالة دي من س ص توازي ب ج هستنتج إن أ س على س ب هتساوي أ ص على ص ج، لأن في توازي. واستنى واكتب العلاقة دي رقم 1. هل عندك أ ص على ص ج؟ ما عنديش أ ص، أنا عندي ص أ على أ ج كلها، لكن المفروض أنا باخد أ ص على ص ج، فدي مش موجودة، لا دي هتنفع وهنشوف الباقيين هينفع إيه فيهم. بس أنا عندي بعد كده ب ص منصف، طالما ب ص منصف يبقى معنى كده ب ص ينصف زاوية ب، يبقى اشتغل بالمنصف. ادي ده منصف، بقول ب أ على ب ج، ب أ على ب ج هتساوي ص أ على ص ج، ودي العلاقة رقم 2. يبقى الأولى طلعناها من التناسب عشان في توازي، الثانية طلعناها من المنصف. ايه المشترك في دول؟ ب أ على ب ج هتساوي أ ص على ص ج. طب ما دي أ ص على ص ج هي أ ص على ص ج، يبقى معنى كده أ س على س ب هتساوي ب أ على ب ج، أو أ ب على ب ج، ودي الإجابة الصحيحة بتاعتنا. يبقى هو بيدخل دايما، خلي بالك بيجيب مسائل دي منها مكرر كتير، دخل المنصف بتاع الزاوية مع التوازي، يجيب مسألتين أو الدرسين في مسألة واحدة، سؤال واحد يدخل منصف وتوازي في نفس السؤال. السؤال اللي بعده بيقول لي إذا كان لام وميم هما جذري المعادلة فإن لام تربيع زائد ميم تربيع. احنا خدنا العلاقات وقلنا إن لام تربيع زائد ميم تربيع علاقتها اللي هي لام زائد ميم الكل تربيع ناقص 2 لام ميم. طب ما لام زائد ميم هي مجموع الجذرين، ولام ميم هي حاصل ضرب الجذرين. طب هات لي مجموع الجذرين من هنا. مجموع الجذرين لام زائد ميم بتساوي سالب معامل س، طب ما ده بالسالب يعني 5 على معامل س تربيع 1، يبقى تديني 5. لام ميم هو حاصل ضرب الجذرين، لام ميم بتساوي الحد المطلق على معامل س تربيع، يعني 3 على 1 هتديني 3. جبت لام زائد ميم ولام ميم، تعالى نعوض في العلاقة اللي هو طالبها. لام زائد ميم الكل تربيع يبقى 25 ناقص 2 في لام ميم اللي هي ب3
يعني 25 ناقص 6 هتديني 19، وده قيمة لام تربيع زائد ميم تربيع. وده سؤال بعلاقة أنا حافظها وهعوض وأجيب قيم لام تربيع زائد ميم تربيع. السؤال اللي بعده بيقول لي في شكل مقابل مساحة المثلث أ س ص، أدي أ س ص ده مساحته ب10. عايز مساحة المثلث الكبير أ ب ج. طيب هل المثلثين دول متشابهين؟ أولاً لازم أتأكد إن هم متشابهين، فأنت هتقسم 4 س ص لا توازي ب ج، فزي ما اتفقنا هناخد أ س على أ ج. أ س ب4 على أ ج 5 زائد 3 8 تديني النسبة نص. بعد كده هناخد أ ص على أ ب، أ ص ب5 أ ب 6 و4 10 تديني نص. يبقى كده الضلعين متناسبين وزاوية أ زاوية مشتركة، إذا المثلثين دول كده متشابهين. يبقى النسبة بين المساحتين هتساوي مربع النسبة بين ضلعين. يعني معنى كده مساحة المثلث أ س ص على مساحة المثلث أ ب ج هتساوي أي نسبة من دول أ س على أ ب الكل تربيع، أو أ ج هنا آسف أ س على أ ج الكل تربيع اللي هي النسبة بتاعتنا. فبالتالي هنا هاخد أ س 4 على أ ج بكام؟ ب8 اللي قلنا بنص، يعني دي هتديني ربع. ونعوض مساحة المثلث أ س ص أعطاني ب10، يبقى مساحة المثلث أ ب ج هتساوي 10 في 4 على 1 هتديني 40 سنتيمتر مربع، ودي المساحة اللي هو طالبها. ده يعتبر تطبيق مباشر على التشابه والعلاقة بين مساحتي مثلثين متشابهين والنسبة بين طول الضلعين اللي هتساوي مربع النسبة. وكده أنا جبت له مساحة المثلث أ ب ج. السؤال اللي بعده عايز مدى الدالة د س بتساوي 3 ج س. ما حددش فترة، فبالتالي يبقى المجال بتاعك ح. بالتالي هنا هاخد المجال يعتبر كأنه من 0 ل 2 باي أو كل الأعداد الحقيقية بتاعتك. المدى بنجيبه من معاملة ج، يبقى المدى من -3 ل 3. وده سؤال مباشر مفهوش آسف بس مش ديت. هناخد اللي هي الفترة المغلقة من -3 إلى 3، وأنا كده عينت المدى. لو عايز القيمة الصغرى قلنا -3، القيمة العظمى 3. السؤال اللي بعده في الشكل المقابل س ع س ص توازي ع ل، الضلع ده بيوازي الضلع ده. عايز منك طول عين م. طبعا هنا يعتبر ده توازي، يبقى اشتغل بالتناسب. س م على م ل هتساوي ص م على م ع. تعويض مباشر، عوض كده 2.5 على 6 هتساوي 2 على عين م. يبقى العين م هتساوي 2 في 6 على 2.5. عوض كده اختصر تطلع 4.8 سنتي، وده سؤال سهل. السؤال اللي بعده بيقول لي إذا كانت 1 ناقص ت أس 8 في 1 ناقص ت أس 9 بتساوي س زائد ص ت. عايز قيمة س زائد ص. س اللي هو الجزء الحقيقي وص اللي هو الجزء التخيلي. طبعا العددين دول مضروبين في بعض، فأنا لازم أختصر دول عشان أطلع القيمة بتاعتي بالظبط. فلازم أشيل 1 ت أس 8 معناها ب1 في 1 ناقص ت أس 9 اللي هي تدي لك ت. 1 ناقص 1 بصفر في أي عدد، يبقى الكلام ده بيساوي صفر. إذا س زائد ص ت هتساوي صفر، يعني السين بصفر والصاد بصفر. صفر زائد صفر يبقى مجموع س وصاد هتدي لك صفر. وسؤال كده بسيط ما فيهوش أي فكرة. النظر كده 1 ناقص ت أس 8، ت أس 8 تقبل على 4 يبقى قيمتها ب1 ناقص 1 بصفر، يبقى قيمة العدد دوت بصفر، يبقى الحقيقي بصفر والتخيلي بصفر. السؤال اللي بعده بيقول لي الزاوية في الوضع القياسي قياسها -800 تقع في الربع. طبعا -800 دي زاوية بالسالب، عشان أحدد الزاوية تقع فين ربع زي ما اتفقنا لازم تكون زاوية موجبة ومحصورة ما بين 0 و360. فأنا لازم أجيب الزاوية المكافئة ليها عشان أقدر أحدد الربع بتاعها. طالما دي بالسالب هضيف لها دورة أو 2 أو 3 لغاية ما تطلع زاوية موجبة. فال-800 نضيف لها دورتين اللي هي 720 هتديني برضه بالسالب، هتديني -80.
سالب 80 هضيف لها دورة تاني 360 هتدي لك 260 درجة. يبقى السالب 800 تكافئ 260. طب 260 دي فين ربع؟ الربع الثالث ولا الرابع؟ احنا اتفقنا الارباع بتاعتنا من 0 ل 90 180 270 ده ربع اول تاني تالت رابع. 260 هنا يبقى دي تقع في الربع الثالث ودي الاجابه الصحيحه. السؤال اللي بعده بيقول لي اذا كانت د س بتساوي س ناقص 2 فان د س تكون موجبه عند الفتره س بتنتمي الى. هو عايز يحدد فين الفتره الموجبه او الداله تكون فيها موجبه. هناخد س ناقص 2 هنساويها بالصفر يبقى س تساوي 2 ونعمل خط الاعداد زي ما قلنا كده. دي داله درجه اولى هنحط هنا الاثنين اكبر من الاثنين او على يمينها مثل معامل س موجب هنا سالب عند الاثنين نفسها بصفر. هو عايز موجب يعني من 2 الى ما لا نهايه بس 2 مفتوحه لان الاثنين عندها الداله بصفر. يبقى الفتره بتاعتك من 2 مفتوحه الى ما لا نهايه ودي الاجابه بتاعتنا. خلي بالك في الداله الخطيه لو انت نسيت حته مثل وعكس عوض عن رقم او عدد اكبر من الاثنين. 3 هتدي لك موجب، عدد اقل من الاثنين هتديني سالب. يبقى كده الفتره اللي فيها الداله موجبه من 2 الى ما لا نهايه. السؤال اللي بعده في الشكل المقابل دي دايره، ده التمرين المشهور بتاع التشابه تطبيقات التشابه. بيقول لي اوجد طول د ج. عايز يعرف د ج. اولا لازم اكمل الف م بحيث يقطع الدايره، فلازم هوصل دي كده فهوصل دي كده. طب ما دي نصف القطر يبقى دي طولها برضو 3 سم. اسمي النقطه دي مثلا ن. يبقى كده حسب التمرين المشهور المفروض هضرب الف ج في الف د هتساوي الف ب في الف ن كلها. يبقى انا لازم اوصل وامد باقي نصف القطر كده بحيث يقطع الدايره في نقطه ن. كده شكل التمرين المشهور تمام. الف ج عندي ب5 في الف د مش عندي ج د فهفرض دي بس يبقى عباره عن 5 زائد س او س زائد 5 هتساوي الف ب ب4 في الف ن كلها 4 زائد 3 زائد 3 تديني 10. نختصر كده يبقى 5 في س زائد 5 هتساوي 40. اقسم هنا على 5 هنا على 5 يبقى س زائد 5 هتساوي 8. طلع ال5 بره يبقى الس بتاعتك ب3. يبقى قيمة د ج بتساوي 3 سم ودي الإجابة الصحيحة. يبقى لما يديني الوتر أو جزء منه ناقص لازم أمد ديت كده عشان تقطع الدايرة في نقطة ن وأبدأ أطبق التمرين المشهور. السؤال اللي بعده يقول لي إذا كانت 5 ج س بتساوي 3 حيث س أكبر زاوية موجبة. طب هي ج موجبة فين؟ موجبة في الأول والثاني. طالما بيقول لي أكبر زاوية يعني الزاوية بتاعتك دي تقع في الربع الثاني. تمام. عايز قاء 270 زائد س. احنا قلنا ال 270 وال 90 تعمل حاجه اسمها تغير تاء. يبقى بدل القاء هتديني هشطب ال 270 كده هتبقى قطا س ونحدد الاشاره بتاعتها. هي 270 زائد س دي فين؟ انا عندي هنا 90 ناقص سيتا 90 زائد سيتا 270 ناقص سيتا 270 زائد سيتا. 270 زائد سيتا دي في الربع الرابع والقاء هي مقلوب الجتا والربع الرابع الجتا فيها موجبه يبقى هتشطب دي وهتنزل زي ما هي قطا س. يبقى مفيش سالب عندك. يبقى قاء 270 زائد س هتديني قطا س. طب قطا س مقلوب مين؟ مقلوب الجا وانا عندي جا س بكام؟ تعالى ناخد دي كده ونطلع منها 5 جا س بتساوي 3. يبقى جا س هتساوي 3 على 5. القطا هي مقلوب الجا بدل 3 على 5 يبقى هتديني 5 على 3 ودي الإجابة بتاعتها. يبقى خلي بالك وانت بتختصر في الزاوية المنتسبة اتأكد دي فين ربع عشان تحدد الإشارة بتاعتها إذا كانت موجب أو سالب. السؤال اللي بعده بيقول لي إذا كان أحد جذري المعادلة دي معكود جمع وده سؤال سهل ومباشر وعدى علينا. أول ما يقول لك معكود جمع يعني معامل السين مالكش دعوة بالإشارة اللي بره دي معامل السين بصفر يعني كده ببساطة ك ناقص 5 هتساوي صفر يبقى الكاف بتاعتك ب5 ودي الإجابة الصحيحة. السؤال اللي بعده
بيقول لي مضلعان متشابهان النسبة بين مساحتيهما، النسبة بين المساحتين 4/9. عايز النسبة بين المحيطين. هو إذا أعطاني النسبة بين المساحتين أجيب الجذر يديني النسبة بين المحيطين، والعكس إذا أعطاني النسبة بين المحيطين أو الضلعين أربع يديني النسبة بين المساحتين. فبما أن دي النسبة بين المساحتين نجيب جذر الأربعة وجذر التسعة، يبقى 2/3 اللي هي 2/3. ودي أسئلة مباشرة تقدر تجمع بها درجات بسرعة وسهلة بسيطة، ما فيهاش خطوات كتيرة. هتربع إذا كان مديك النسبة بين المحيطين أو الضلعين، هتجيب الجذر لو كان مديك النسبة بين المساحتين، وهكذا. السؤال اللي بعده بيقول إذا كان واحد ذاتي أحد جذري المعادلة فإن ج. طبعا واحد ذاتي أحد جذري المعادلة، والمعادلة دي معاملتها أعداد حقيقية، إذا الجذر الثاني هو مرافقه. يعني هفترض الجذر الأول لام اللي هو 1 زائد ت، إذا الجذر الثاني هو 1 ناقص ت مرافق العدد الأولاني. هو عايز قيمة الجيم. طب ما هي الجيم عبارة عن إيه؟ حاصل ضرب الجذرين. معامل السين هنا بواحد، يعني لام في ميم هتساوي ج على معامل السين تربيع بواحد، يبقى لام ميم دي بتساوي دي. دي العلاقة بين جذري المعادلة. طب اضرب لام في ميم. ما لام وميم دول عددان إيه؟ مترافقان. يعني هضرب 1 زائد ت في 1 ناقص ت، حصل ضرب المترافقان. زي ما قلنا هضرب الحقيقي في الحقيقي يديني 1 زائد معامل ت في معامل ت بالموجب، 1 في 1 يديني 1، يبقى مجموع الجذرين ب2. إذا ج هتساوي 2، ودي الإجابة الصحيحة بتاعتنا. السؤال اللي بعده بيقول لي في الشكل المقابل اوجد طول أ ه. طيب ده تناسب أسهل إن أنا أشتغل بيه، لأن هو لا طالب ده ه ولا ب ج، فاشتغل بالتناسب. بما أن ده ه توازي ب ج، إذا أ د على د ب هتساوي أ ه على ه ج. معوض كده مباشرة. أ د ب3 على د ب ب9 هتساوي أ ه اللي طالبها عندك على ه ج ب12. اختصر كده يبقى أ ه 3 في 12 على 9، 36 على 9 تديك 4 سم، يبقى قيمة أ ه ب4 سم، ودي الإجابة. خلي بالك ممكن يقول لك عاوز طول أ ج، في الحالة دي يقول 4 زائد 12 هتديني 16. فأنت أول ما تطلع الإجابة مش تاخدها وتروح مختارها على طول، لا اتأكد هو طالب أ ه ولا أ ج الضلع كله. تمام؟ السؤال اللي بعده بيقول لي مجموعة حل المتباينة س تربيع زائد 4 أقل من الصفر. طبعا هحول المتباينة لمعادلة، يبقى س تربيع زائد 4 أقل من الصفر، أقول تساوي صفر. ونشوف المميز. المميز عدد موجب يبقى لها جذرين، وهعمل خط الأعداد وحدد فترة الموجب وفترة السالب. لكن المميز هنا لو جبته هتلاحظ المميز هنا هيساوي ب عندك بصفر ناقص 4 معامل السين تربيع اللي هو أ في ج ب4 هتديني سالب 16. بما ان المميز بالسالب، اذا المعادله دي كل جذورها مثل معامل س تربيع، يعني دي كلها موجبه لكل س تنتمي لح. هو عايز الاقل من الصفر، يعني لو ما فيش قيمه هتدي سالب، فبالتالي مجموعه الحل هتديني فاضي. السؤال اللي بعده بيقول لي في الشكل المقابل أ د ده بينصف زاويه أ، وده يعتبر منصف داخلي. عاوز طول ب د. ده تطبيق مباشر على النظرية. بما أن أ د منصف لزاوية أ، يكون أ ب، أقسم الضلع أ ب على أ ج. هبدأ بالمرة بألف، أ ب على أ ج، والمرة الثانية هبدأ بدال، د ب على د ج. بقول أ ب على أ ج، د ب على د ج. أ ب ب6، أ ج دي ب10، د ب اللي هو طالبها منك تانية ب5، يبقى د ب 5 في 6 ب30 على 10 هتديني 3 سم. وده سؤال واضح مباشر ما فيهوش أي فكرة، هو عبارة عن طول الجزء ده. لكن لو طلب مني طول المنصف أ د، يبقى اشتغل بالنتيجة أ ب في أ ج ناقص د ب في د ج تحت الجذر، واجيب طول أ د. السؤال اللي بعده بيقول لي إذا كان المثلث أ ب ج مشابه المثلث م ن ه، حيث أ ب ب6 م ن ب3، عايز مساحة مثلث على مساحة المثلث. المثلثين دول متشابهين، إذا النسبة هي عبارة عن مربع النسبة بين الضلعين. فأنت هتاخد أ ب على م ن. أ ب عطاها لك ب6، م ن ب3، الكل تربيع. ببساطة كده هتديك 3 على 6 2 مربعها 4، وده سؤال سهل ما فيهوش أي فكرة.
السؤال اللي بعده بيقول لي إذا كان لام وميم هما جذري المعادلة س تربيع ناقص 4 س زائد 2 فإن المعادلة التي جذرها لام تربيع وميم تربيع. هنا سؤال يعتبر كده من الأسئلة اللي بيبقى عليها درجتين في الامتحان. ليه؟ لأن هنا هتعمل خطوات كتيرة شوية، يعني هو طالب منك تكوين معادلة فهي سهلة لكن خطواتها كتيرة. أول حاجة المعادلة دي المعطى، والمعادلة المطلوبة هي لام تربيع وميم تربيع، فأنا لازم أجيب علاقة بين لام وميم. العلاقة اللي بين لام وميم إن أنا هجيب مجموع الجذرين لام زائد ميم هتساوي سالب ب على ألف تدينا 4. بعد كده أجيب لام ميم اللي هي حاصل ضرب الجذرين ج على معامل س تربيع تديني 2. كده أنا جبت لام ميم وجبت لام زائد ميم من المعادلة اللي هو عطاها لي. طالب هو منه معادلة جذورها لام تربيع وميم تربيع، يبقى أنا لازم أجيب كده مجموع الجذرين اللي هي للمعادلة اللي أنا عايزها اللي هي لام تربيع زائد ميم تربيع. طب ما لام تربيع زائد ميم تربيع دي علاقة المفروض أنا حافظها، هتديني لام زائد ميم الكل تربيع ناقص 2 لام ميم. لام زائد ميم احنا خدناها هنا أو جبناها 4 مربعها 16 ناقص 2 في لام ميم اللي هي ب2 16 ناقص 4 تدينا 12، ودي مجموع الجذرين للمعادلة اللي هو طالبها. طب حاصل ضرب الجذرين، ضرب الجذرين هتساوي لام تربيع ميم تربيع. لام تربيع ميم تربيع هي عبارة عن لام ميم الكل تربيع. طب ما لام ميم ب2 أربعها هتديني 4. كده أنا جبت مجموع الجذرين وحاصل ضرب الجذرين للمعادلة اللي جذورها لام تربيع وميم تربيع. نكون المعادلة، قانونها بيقول لي س تربيع ناقص مجموع الجذرين زائد حاصل ضربهما بتساوي 0. يبقى س تربيع ناقص 12 س زائد 4 هي دي المسألة اللي طالبها اللي هي اختيار رقم ج، ودي الإجابة بتاعتنا. السؤال ده ممكن يجي اختر زي كده وممكن يكون سؤال مقالي، فدوت اللي بيبقى سؤال قيمته بدرجتين سواء في المقالي أو في الاختر. السؤال اللي بعده بيقول له طول القوس الذي يقابل زاوية مركزية، خلي بالك لازم تكون زاوية مركزية، تمام؟ ده أول شرط. تاني شرط لازم تكون زاوية بالقياس الدائري، يبقى ال60 دي لازم أحولها لدائري، يبقى دي سيتا بس مش سيتا دائري، دي سيتا بال60 هنحولها لدائري. من دائرة طول نصف قطرها، وخلي بالك ده نصف القطر مش طول القطر، يبقى السيتا عندنا ب60 درجة نق بتساوي 6 سم. هو طالب منك طول القوس، المثلث اللي احنا بنحل بيه السؤال دوت، ادي هنا لام هنا سيتا د هنا نق، بس ناقصنا حاجة تاني ان انا احول السيتا دي الى قياس دائري. طب ايه القانون اللي بنحول بيه؟ سيتا د بتساوي س درجة على 180 في باي. عوض عن السين ب60 يبقى 60 على 180 في باي هتطلع باي على ال3 ودي سيتا د. تعال نعوض في القانون، لام هتساوي سيتا د في نق، عايز لام يبقى سيتا د في نق، اضرب سيتا د باي على ال3 في نق اللي هي ب6 تطلع 2 باي، وده طول القوس اللي طالبه منك. واعتقد ده سؤال برضو سهل مش صعب، هي بس القانونين تحفظهم، العلاقة ما بين لام وسيتا د ونق، والتحويل ما بين 60 إلى دائري. السؤال اللي بعده بيقول لي إذا كان جذر المعادلة س تربيع ناقص 4 س زائد ك صفر حقيقيين مختلفين. كنا خدنا مثال قبل كده، لو قال لي حقيقيين يبقى أكبر أو يساوي صفر، حقيقيين مختلفين أكبر من صفر، غير حقيقيين وتخيليان أقل من الصفر، مركبان ومترافقان أقل أو يساوي صفر. دي الملحوظات اللي كنا كتبناها في المحاضرة بتاعة مراجعة الجبر. طيب هنا بيقول لي الجذرين حقيقيان مختلفين، يبقى نجيب المميز قيمته أكبر من الصفر. طب المميز اللي هو ب تربيع ناقص 4 أ ج أكبر من الصفر. شوف لي الألف بكام والب بكام والج بكام. ألف معامل س تربيع بواحد، ب معامل س سالب 4، ج ك هو طالب قيمة الكاف أو الفترة بتاعة كاف. نعوض ب تربيع يعني 16 4 ألف بواحد ج اللي هي بكاف أكبر من الصفر. نحل المتباينة هنطلع فترة كاف اللي تنتمي إليها. 16 ده هتنزل 4 في 1 في كاف يبقى ناقص 4 كاف أكبر من الصفر. هنودي ال 16 الناحية اللي هناك يتبقى 4 كاف بالسالب أكبر من سالب 16. لما نقسم على سالب هتتعكس التباين يبقى كاف
أقل من 4. أقل من 4 يعني آخد من سالب ما لا نهاية إلى 4، يبقى كاف تنتمي من سالب ما لا نهاية إلى 4. في يساوي هقفل الفترة، مفيش تبقى فترة مفتوحة، يبقى كاف هنا تنتمي من سالب ما لا نهاية ل4، ودي الإجابة بتاعتك. السؤال ده لازم يجي منه واحدة في الامتحان. حددان أو الجذرين حقين مختلفين، حقين متساويين، يبقى نساوي المميز بصفر زي ما قلنا كده في الأربع أو الخمس ملحوظات اللي خدناهم في مراجعة العلاقة بين جذري أو بحث نوع جذري المعادلة. السؤال اللي بعده بيقول لي في الشكل المقابل أ ب يمس الدائرة الكبرى، يعني أ ب ده مماس للدائرة الكبيرة. خلي بالك الدائرتين دول متحدة المركز، لهم مركز واحد. أ ه يعتبر مماس للدائرة الصغرى عند نقطة د. أعطاني ه د ب3 سم، د ج مش عندي لكن عندي ه ج أ ب2 سم، عايز منك طول أ ب. طب ما أ ب الكل تربيع بالنسبة للدائرة الكبيرة هتساوي أ ج في أ ه. حلو خالص، يعني أنا بالنسبة للدائرة الكبيرة أ ب تربيع هتساوي أ ج في أ ه. أ ج عندي ب2، طب أ ه عبارة عن 2 زائد الجزء دوت اللي هي د ج دي زائد ال3. أنا لو عرفت أجيب طول د ج المسألة اتحل. طب د ج نجيبها إزاي؟ حاجة كده خدتها في ثالثة إعدادي. ده مركز الدائرة، لما أجي أسقط عمود على المماس بيعمل إيه؟ لما أسقط كده عمود على المماس هعتبر ه ج ده وتر في الدائرة الكبيرة وفي نفس الوقت مماس للدائرة الصغيرة. نصف القطر عمود على المماس، يبقى ده بينصفه، وبالتالي يعتبر عمود على الوتر ه ج. ولما يكون عندي وتر والمركز اسقطت منه عمود على الوتر بيعمل ايه؟ الوتر ينصفه. يعني معنى كده ان ه د دي هتساوي ج د، يعني دي طولها 3 سم. ادي فكره الحل. يبقى كل فكره ان هنا الدائره الصغيره دي يعتبر مماس، لما اوصل م بنقطه د هيكون عمود، لان نصف القطر عمود على المماس. وبالنسبه للدائره الكبيره ه ج ده يعتبر وتر، لما يكون نصف القطر اسقطت منه عمود على الوتر بينصف الوتر بالنسبه للدائره الكبيره. اذا معنى كده ان أ ه هتبقى 2 زائد 3 زائد 3 هتديني 8، يبقى أ ب الكل تربيع هتساوي 16، يبقى أ ب تربيع بيساوي 16، يبقى أ ب هتساوي جذر ال 16 4 سم، وكده جبت طول أ ب بتساوي 4 سم. خلي بالك في السؤال ده كان في حته تراكمي بتاعه ثالثه اعدادي اللي هي نصف القطر العمودي على الوتر بينصفه، ونصف القطر دايما عمود على المماس. يبقى عندي الدائره الصغيره دي يعتبر مماس عمود عليها، استنتج منها انه عمود على الوتر في الدائره الكبيره، اذا بينصف ه ج دي 3، يبقى ده الج بتساوي 3 سم، وكده عرفت اجيب طول ده الج، ومنها اقدر اجيب طول المماس للدائره الكبيره. السؤال اللي بعده اديني في شكل مقابل أ ب قطعة مماسية طولها 6، عاوز محيط الدايرة. طب ما هو محيط الدايرة يعني لازم أعرف نق، عايز محيط الدايرة مساحة الدايرة لازم نجيب لي نق بتاع الدايرة. طبعا م ج نق وم د نق، هفرض نصف القطر ده س ونصف القطر ده س، ونطبق كده التمرين المشهور أ ب الكل تربيع هتساوي أ ج في أ د. أ ب تربيع ب36، أ ج ب3 في أ د كلها 3 زائد س زائد س، يبقى 2 س زائد 3، وبيجي كده عندي معادلة أحل وأجيب قيمة الس اللي هي تساوي النق. أقسم هنا على 3 هنا على 3 تديني 12، يبقى 2 س زائد 3 وأدي ال3 هناك، يبقى 2 س هتساوي 12 منها 3 9، يبقى الس هتساوي 4.5. يبقى نصف القطر بتاع الدايرة نق بتساوي 4.5. المحيط اللي هو طالبه منك هو عبارة عن 2 باي نق، يعني 2 في 4.5 تطلع 9 باي، وده محيط الدايرة اللي هو طالبه مني. السؤال اللي بعده يقول لي في شكل مقابل أ د إلى أ ب. خلي بالك أ د إلى أ ب، أ د نسبتها 3، أ ب كلها 5، يبقى دي نسبتها 2. وعطاني أ ه 2 س زائد 1، ه ج قيمتها س زائد 3. طب ما أنا عندي د ه بتوازي ب ج، يبقى حسب نظرية التناسب أ د على د ب هتساوي أ ه على ه ج.
أو ممكن أعمل بالتشابه أقول ألف د على ألف ب هتساوي ألف ي على ألف ج وهتطلع نفس النتيجة. بس أنا طبعا أسهل لي بدل ما هقعد أجمع هاخد ألف د على د ب ألف ي على ه ج 3 على 2 هتساوي ألف ه 2 س زائد 1 على ه ج س زائد 3 طرفين في وسطين كده 2 في 2 4 س 2 في 1 ب2 3 في س 3 س 3 في 3 ب9 3 س تروح تطرح من الأربعة تديني س الاتنين هتطرح من التسعة تديني 7 يبقى قيمة السين بكام؟ ب7. هو طالب قيمة السين هتساوي 7. وكده سؤال سهل ما فيهوش أي فكرة. أنت بتشتغل بالتناسب أو تشتغل بالتشابه ألف د على ألف ب ألف ي على ألف ج دي زي دي. تمارين حلوة وكويسة هي دي نفس نمط أسئلة الامتحان. خلي بالك وركز النظري لازم أعرفه عشان أعرف أحل بيه. أنا لو مش فاهم النظري بتاع نظرية التناسب أو التشابه هحل إزاي؟ فأنت تخلي بالك توازي يبقى هتشتغل يا تناسب يا تشابه. طالما مش طالب القاعدة ده اللي هي ولا ب ج خليك الأسهل التناسب. وفي التناسب ممكن آخد جزء على جزء ممكن آخد جزء على كل حسب معطيات المسألة وحسب المطلوب. السؤال اللي بعده اديني في شكل مقابل بيقول لي ألف د المنصف أعطاني ألف ب 15 ألف ج 27 ب د 10 طالب مني طول المنصف. طب ما أنا قانون طول المنصف عبارة عن حصل ضرب الضلعين ألف ب في ألف ج ناقص حصل ضرب الأجزاء المتناسبة تحت الجذر. يعني ألف د دوت هتساوي جذر ألف ب في ألف ج ناقص الأجزاء المتناسبة د ب في د ج. ألف ب عندي 15 ألف ج عندي 27 كله طبعا ده تحت الجذر. د ب ب10 في د ج هي اللي مش عندي يبقى أنا لازم أجيب د ج في الأول. طب د ج هنجيبها منين؟ من نظرية المنصف. بما أن ألف د المنصف يبقى هبدأ مرة بألف يبقى أقول ألف ب على ألف ج هتساوي أبدأ بالنهاية يبقى د ب على د ج. ألف ب 15 ألف ج 27 د ب ب10 د ج هو طالبها. شوف لي بقى د ج هتساوي كام. ممكن نختصر على التلاتة فيها الخمسة على التلاتة فيها التسعة يبقى النسبة دي 5 على 9 اضرب كده 5 في د ج أو د ج كده على طول. ممكن نطلع د ج كده مباشرة. د ج هتساوي 9 في 10 على الخمسة دي مع دي فيها الاتنين 2 في 9 ب 18 سم يبقى جبنا الضلع أو القطعة دي 18 سم. يبقى أقول 15 27 ناقص 10 في 18 تحت الجذر وطلع قيمة الناتج بتاعك. هو سؤال سهل ما فيهوش أي فكرة. المسألة بعديها بيقول أبسط صورة لعدد التخيلي ت أس 42. احنا قلنا بنشوف الأس يقبل على الأربعة يبقى قيمتها بواحد. طب ما يقبلش على الأربعة نشوف عدد أقل فالأقل ونطرح عدد يقبل القسمة على الأربعة. هنا الأس موجب 42 مش هتقبل ولا ال 41 اللي هتقبل 40 يبقى ت أس 42 أروح طارح منها 40 بقى ت أس 2 ت أس 2 بسالب 1 ودي قيمة أو أبسط صورة للعدد التخيلي ت أس 42. لو كان الأس سالب هنضيف عدد يقبل على الأربعة. خلي بالك احنا بنطرح أو نضيف مضاعفات الأربعة لأن ت أس 4 بواحد. السؤال اللي بعده يقول لي الزاوية التي قياسها سالب 120 تقع في الربع. طبعا مش هنعرف الزاوية تقع فين ربع إلا لما تكون زاوية موجبة محصورة ما بين 0 و 360. بما إن دي زاوية قياسها سالب هنضيف لها دورة يبقى سالب 120 هنضيف لها 360 هتديني 240. 240 دي محصورة ما بين 180 و 270 إذا الزاوية دي تقع في الربع الثالث وده سؤال سهل. السؤال اللي بعد كده بيقول لي قياس زاوية ب د ه بتساوي قياس زاوية ج. عطانا الضلع د ه ب 4 سم أ ج ب 8 سم. عايز نسبة مساحة المثلث أ ب ج الكبير إلى مساحة المثلث ب د ه اللي هو الصغير. طب هل المثلثين دول متشابهين؟ لو متشابهين باخد النسبة بين ضلعين واربعها. اهو فعلا المثلثين متشابهين. زاوية ب زاوية مشتركة د بتساوي ج إذا المثلثين هنا متشابهين. اخد ضلع من المثلث ب ج على ضلع مناظره يناظره. فالضلع ب ج أ ج يناظر د ه يبقى اخد أ ج على د ه
الكل تربيع. خلي بالك هنا مش كاتب المثلثين بالترتيب، انت خد من نفس الترتيب اللي عندك، ولو انت مش عارف المفروض هاخد ب د ه ب د ه يشابه ب ج أ. دي الترتيبة الصح بتاعت التشابه. فاخد أ ج على د ه، أ ج ب8 على د ه ب4 الكل تربيع، هتديك 2 تربيع، 2 تربيع يبقى كام؟ 4 إلى 1، يبقى النسبة بتاعتك هتدي لك 4. وده سؤال يعتبر على النظرية بتاعت النسبة بين مساحتي مثلثين متشابهين. السؤال اللي بعد كده بيقول لي إذا كان مضلع م1 هو تكبير للمضلع م2 وكانت كاف نسبة التكبير. فطبعا ما نسبة التكبير احنا قلنا كاف معاملة تشابه، لو بيساوي 1 يبقى المضلعان هنا أو المثلثين متطابقان، لو أكبر من 1 يبقى ده تكبير، لو أصغر من الواحد وأكبر من الصفر يعني ما بين الصفر والواحد يعتبر تصغير. هنا بيقول لي ده تكبير، يعني معنى كده الكاف مالها أكبر من الواحد. السؤال اللي بعده س بتساوي -1 أحد جذري المعادلة، اوجد قيمة كاف. ده سؤال سهل، تعويض مباشر، يعوض عن س ب1 لأن أحد جذري يعني يحقق المعادلة، يعني شيل السين حط مكانها -1 يبقى -1 الكل تربيع ناقص كاف. خلي بالك بس من الإشارات لأن هنا في سالب والسين ب1 ناقص 6 هتساوي 0. مربع السالب 1 سالب في سالب بموجب كاف ناقص 6 هتساوي 0. 1 من -6 يبقى كاف ناقص 5 ب0، هتطلع الكاف بكام عندك؟ ب5. السؤال على جد ان هو بسيط وسهل، لكن في ناس بتغلط فيه ما بتاخدش بالها من الاشارات، وانت عندك السؤال هي غلطه اشاره خلاص السؤال يبقى غلط. يعني انت ما خدتش بالك سالب في سالب هتلقى دي طلعت موجب، هتطلع رقم مختلف غير الاجابه الصحيحه. اذا قيمه كاف عندك هنا بكام؟ ب5. السؤال اللي بعده بيقول لي مدى الداله، وخلي بالك مديك فتره غير المسائل اللي فاتت، لو ما كانش مديني فتره يبقى المدى بتاعك من فين لفين؟ من -4 ل 4. وخلي بالك برضه تربط الكلام ده بالزاويه، الزاويه عندك س، يعني الدوره بتاعتك من 0 ل 360. ولو تفتكر كانت الداله عامله كده، داله الجيب بادئه من 0 كده، 0 هنا هتلاقيها عند ال90، هنا ال180، هنا 270، هنا ال360. طالما معامله جاء 4 يبقى اقصى قيمه هتوصل ل4، اقل قيمه -4. خلي بالك دي 180. هو عايز من فين لفين؟ من 0 ل 180، يعني اللي تحت ده مش تبعك، يعني ده مش تبعك، يبقى الداله بتاعتك هنا بس اللي هي اللي فوق من 0 ل 180. المدى بقى من فين لفين؟ من 0 ل 4. يبقى المدى بتاعنا هنا من فين؟ من 0 ل 4. هقول تاني وخلي بالك من الاسئله دي اللي هي بتبقى فيها يعني بيغفلك كده ويخليك ما تاخدش بالك. لو ما اعطانيش فتره تنتمي ليها السين يبقى المدى بتاعك من -4 ل 4، لأن المجال حق كل الأعداد الحقيقية. طالما حدد فترة ولازم أخلي بال من السين، معامل السين، لأن هنا من 0 ل 360، لأن ممكن يديك معامل للسين فهتخلي المجال بتاعك يختلف، هتحدد برضه من فين لفين. فطالما المجال بتاعي من 0 لباي يبقى أنا هاخد من هنا لغاية هنا. الدالة دي مداها إيه؟ يعني قيمة الصاد محصورة ما بين إيه وإيه؟ أقل قيمة 0، أكبر قيمة 4، يبقى المدى بتاعي من 0 ل 4. وده سؤال حلو خلي بالك منه. السؤال اللي بعده بيقول لي في الشكل المقابل أ ب مماس، أعطاني أ ج بتساوي ج د، أ ب دي ب3 جذر 2، طالب مني قيمة س، حيث أ ج د فرض دي بس ودي بس. طبق كده التمرين المشهور أو تطبيقات التشابه. أ ب مماس يبقى أ ب كل تربيع هتساوي أ ج في أ د. اوعى تغلط، خلي بالك باخد أ ج تحركك كله من نقطة تقاطع المماس والوتر، يبقى أ ج في أ د. أ ب 3 جذر 2 أربعها 9 في 2 18 هتساوي أ ج بس في أ د كلها س زائد س 2 س. س في 2 س يبقى 2 س تربيع، 18 هتنزل اكس مع الاثنين يبقى س تربيع ب9. هات الجذر، هاخد الجذر الموجب لأن ده طول، يبقى قيمة السين بتساوي 3 وديت الإجابة الصحيحة بتاعتنا. السؤال اللي بعده بيقول لي إذا كان أحد جذري المعادلة هو معكوس ضربي. خلي بالك في فرق بين معكوس الجمع ومعكوس الضرب. معكوس الجمع كنا بناخد معامل السين يساوي بالصفر،
لكن المعكوس الضربي هاخد معامل السين تربيع اساويه بالحد المطلق، فهساوي كده ك تربيع زائد 2 ك بتساوي 3. ندخل التلاتة جوه يبقى ك تربيع زائد 2 ك ناقص 3 هتساوي 0. يبقى نحلل كده قوسين ك وكاف سالب موجب، الكبيرة تاخد زي اللي في النص هنا 3 هنا 1، يبقى يا إما الكاف بواحد أو الكاف هتساوي سالب 3، يبقى الإجابة بتاعتك سالب 3 1. وده سؤال مباشر. المسألة اللي بعدها بيقول لي القياس الستين الزاوية محيطية، خلي بالك محيطية. طبعا احنا بنشتغل بالزوايا المركزية. تحصر قوس طوله 5 باي يبقى ده لام في دائرة طول نصف قطرها مديني نصف القطر نق ب 15. تعالى نكتب كده البيانات بتاعتنا. نق ب 15 سم، سيتا مش ب 60، او هو مش متآسف، هو عايز القياس الستين للزاوية محيطية، يبقى السيتا مش عندك، سيتا د دي مجهولة، وطول القوس لام بتساوي 5 باي. طبعا انت مباشرة هتقول لي خلاص ده القانون بتاعنا اللي هو المثلث، ادي سيتا ادي لام ادي سيتا د ادي نق، هتقول لي ما سهلة، سيتا د بتساوي لام على نق، تمام. تعالى نعوض. سيتا د هتساوي لام اللي هي بكام؟ 5 باي على نق 15، دي فيها الواحد دي فيها التلاتة، يبقى سيتا د باي على التلاتة اللي هي 102 على التلاتة تطلع 60. وطبعا انت تروح مختار 60 ودي اجابة خطأ. ليه اجابة خطأ؟ لسبب، هو مش طالب منك الزاوية المركزية التي تحصر قوسه، بيقول لك هات لي القياس الستين للزاوية محيطية. طب ايه علاقة المحيطية بالمركزية؟ سيتا دي مركزية، يبقى المحيطية بتاعتك اللي طالبها نصها، يبقى السيتا اللي هو طالبها عندك او الهي اللي هو طالبها عندك هتساوي كام؟ 30 درجة، ودي الإجابة الصحيحة بتاعتك. عشان كده بقول لك ركز وانت بتقرا. مديك القياس الستيني ولا القياس الدائري؟ مديك زاوية محيطية ولا زاوية مركزية؟ مديك طول القطر ولا طول نصف القطر؟ ركز عشان انت ممكن تبقى بتعوض وبتحل صح بس بتختار غلط لانك انت ما خدتش بالك هو مديك نصف القطر ولا طول القطر، زاوية محيطية ولا زاوية مركزية، وبالتالي هتطلع إجابة خاطئة. السؤال اللي بعده بيقول لي في الشكل المقابل ن م بتوازي د ه بتوازي ب ج، طالما دول بيوازوا بعض ومديني الأجزاء ن أ بتساوي ن د بتساوي ن ج، إذا ب ه هتساوي ه م هتساوي أ م. طالما الأجزاء المحصورة للقطع أ ج متساوية يبقى أجزاء القطع الآخر برضه متساوية. يعني معنى كده إن س تربيع ناقص 3 هتساوي 3 س زائد 1 هتساوي 2 ص ناقص 1. طبعا دول 3 مع بعض، خد أول واحدة وتاني واحدة طلع قيمة السين ومنها طلع قيمة الصاد. يعني ناخد س تربيع ناقص 3 هتساوي 3 س زائد 1، دخل السين 3 س هناك يبقى ناقص 3 س ناقص 4 هتساوي 0. نفتح قوسين ونحلل، س سالب 4 زائد 1 هتساوي 0، يا إما س ب4 أو س بتساوي سالب 1. طبعا السالب 1 مرفوض، هناخد س ب4. نعوض هنا نجيب الصاد، يبقى 3 في 4 يعني 2 ص ناقص 1 هتساوي 3 في 4 ب12 زائد 1، يبقى 2 ص ناقص 1 هتساوي 13. طلع الواحد بره يبقى 2 ص هتساوي 14، يعني الصاد هتساوي 7. جبنا قيمة الصاد وقيمة السين، هو عايز منك الصاد يبقى الصاد هتساوي كام؟ 7، ودي الإجابة الصحيحة. السؤال اللي بعده الشكل المقابل مديني أ د تساوي د ب 3 سم و3 سم، مديني أ ه ب2 ه ج بتساوي 7 سم. عاوز منك مساحة الشكل د ب اللي هو ده. طبعا ده شكل مش هتعرف تجيب مساحته غير لما اعمل ايه؟ اشوف هل المثلثين دول متشابهين ولا غير متشابهين. هو عطالك مساحة المثلث أ د ه ب20، يعني المثلث ده مساحته ب20. لو انا عرفت اجيب مساحة المثلث الكبير اللي هو أ ب ج هطرح منه ال20 دي مساحة الشكل. طب هل المثلثين دول أ د ه وأ ب ج متشابهان؟ تعال نشوف ايه اللي عندك في الزوايا في الأول متساوية. اللي مشتركة هي زاوية أ، يبقى زاوية أ هي زاوية أ. طب هل في زوايا تاني؟ لا، يبقى هضطر اشوف الضلعين اللي بينهم الزاوية. يعني هاخد أ د على، طبعا الضلع ده
د ه مش بيوازي ب ج، فما ينفعش اخد أ د على أ ب. هعمل عملية عكسية، اخد أ د على أ ج. شوف أ د ب3 على أ ج 2 و9 2 و7 9 تديني تلت. بعد كده ناخد أ ه نعكس يبقى على أ ب، ونشوف أ ه ب2 على أ ب 3 و3 6 تديني تلت. النسبتين جد بعض، إذا المثلثين هنا مالهم متشابهين. تمام. يبقى معنى كده النسبة بين مساحتي المثلثين هتساوي مربع النسبة اللي بينهم. النسبة اللي بينهم كام؟ تلت. يعني معنى كده إن مساحة المثلث أ د ه على مساحة المثلث أ ب ج هتساوي تلت الكل تربيع هربع النسبة اللي بينهم. مساحة ده إلى مساحة ده يساوي مربع النسبة بين أي ضلعين، يعني 3 على 9 أو 2 على 6 اللي هي تلت. نعوض عن مساحة المثلث أ د ه اللي هي ب20 على مساحة المثلث اللي هو أ ب ج هتساوي مربع التلت 1 على 9. هات لي كده مساحة المثلث أ ب ج هتساوي 9 في 20 تديني 180 سنتيمتر مربع. يبقى المثلث الكبير كله مساحته 180. هو طالب مساحة الجزء اللي هو مساحة الشكل د ب ج ه، أطرح منه 20 هتديني هنا 160، ودي الإجابة الصحيحة بتاعتي. دي أسئلة بتبقى خطواتها كتيرة، ودي اللي بيبقى عليها درجتين في الاختر. السؤال اللي بعده بيقول لي إشارة الدالة د س بتساوي 7 ناقص س تكون سالبة. عايز أعرف فين الفترة اللي فيها الدالة سالبة. دي دالة خطية، هناخد الدالة نساويها بالصفر. 7 ناقص س هتساوي صفر، يبقى الس هتساوي 7. نعمل خط الأعداد. أدي السبعة عندها الدالة بصفر، يمينها مثل معامل س، شمال عكس معامل س. معامل س في الدالة الأصلية مش اللي أنت سويتها بصفر. فالدالة الأصلية الس معاملها سالب، يبقى هنا سالب هنا موجب، يبقى الدالة سالبة. من فين لفين؟ من 7 لما لا نهاية. طبعا 7 مفتوحة لأن عندها القيمة بتاعت الدالة بصفر، أنا عايز سالب فقط. وموجبة من سالب ما لا نهاية ل7 مفتوحة. وصفر عند قيمة السين ب7. هو طالب مني سالبة في انهي فترة؟ سالبة من 7 إلى ما لا نهاية، ودي الإجابة الصحيحة بتاعتي. طب افتكر كده لو قال لي غير سالبة. غير سالبة هتاخد الموجب ومعاها ال7. يعني في الحالة دي لو قال لك غير سالبة هتاخد 7 مغلقة، هتقول سالب ما لا نهاية و7 مغلقة. تمام؟ السؤال اللي بعده جاتا 90 ناقص سيتا في قطع سيتا. 90 ناقص سيتا دي زاوية المنتسبة، وال90 وال270 تعمل تغير تاني، و90 ناقص سيتا دي ربع أول، يبقى مش هتغير في الإشارات، هتغير في الحروف فقط. يعني الجاتا تبقى جا، يبقى بدل جاتا 90 ناقص سيتا تديني جا سيتا في قطع سيتا. طب ما الجا مقلوبها قطع أو المعكوس بتاعها، يعني معنى كده دي جا سيتا، القطع هي عبارة عن 1 على جا سيتا، فجا هتروح مع جا هتديني 1، ودي تعتبر سهل. في ممكن حل تاني، فعل بتعمل حاجة كده يعني بتبقى ناسية قوانين ومش فاكرة، يروح فارض قيمة للسيتا ويحلها ويطلع قيمتها. بس احنا ما بنفضلش الكلام ده كده، انت بتشتغل بآلة لكن انت مش فاهم قوانين، فالافضل ان انت تبقى بتحل بخطوات. ليه؟ عشان تبقى فاهم بتحل ازاي وتطلع الناتج بتاع المسألة ازاي. السؤال اللي بعده في الشكل المقابل عاوز منه طول أ ب. هو عطاني دي 3 سم دي 5 سم. المسألة دي حلوة لأن فيها فكرة. طبعا هتقول لي أ ب يبقى منصف أ ب على أ ج بتساوي د ب على د ج، صح؟ بس أنا عندي أ ج مجهولة فمش هعرف أجيب أ ب. لكن عندي حاجة أنت مش واخد بالك منها، الزاوية دي زاوية قائمة، وبما إن الزاوية دي قائمة يعني أ ب تربيع زائد ب ج تربيع هتساوي أ ج تربيع، بس أنا برضو ما عنديش أ ب ولا أ ج. فنبدأ بالمنصف في الأول. بما أن أ د منصف، أ د ده منصف لزاوية أ، إذا أ ب على أ ج هتساوي د ب على د ج. أ ب مش عندي ولا أ ج عندي، لكن عندي النسب بتاعتهم. يعني معنى كده أ ب على أ ج هتساوي د ب 3 إلى 5. معنى كده إن أ ب هتساوي كام؟ 3 س لو ثابت النسبة، وأ ج
هتساوي 5 س. تعالى نكتب دي كده 3 س ودي 5 س. يبقى انا عوضت عن ا ب والف ج بمجهول س. بيجي عندي مجهول واحد بس اللي هو قيمته السين، بدل ما كانوا ضلعين خليت كل ضلع بمجهول واحد اسمه 3 س و5 س. طب ايه العلاقه اللي تربط الثلاث اضلاع دول ببعض؟ فيثاغورس. يعني معنى كده ان ا ب تربيع زائد ب ج تربيع هتساوي ا ج كل تربيع. ا ب مربعها 9 س تربيع، ب ج 3 و5 8 يبقى 64. ا ج 5 س هربعها تساوي يبقى 25 س تربيع. كده بقت معادله في السين تربيع. هات لي قيمه السين اقدر منها اجيب الالف ب والالف ج. 9 ده هتطلع بره يبقى هنا 64، 25 منها 9 تدي لك 16 س تربيع. نقسم هنا على 16 وهنا على 16، دي هتروح مع دي يتبقى س تربيع، دي هتدينا 4، هات جذرها هتديك 2، ومش هينفع اخد موجب وسالب لان ده طول. يبقى قيمه السين ب2، شيل السين حط مكانها 2، يبقى الالف ب بتاعتك 3 في 2 هتساوي 6. لو طلب منك الف ج 5 في 2 هتدينا 10. هتلاحظ الضلع ده 8 ده 6 ده 10. هو عايز طول ا ب ب 6 سم، ودي الاجابه الصحيحه. ده سؤال فكرته حلوه. عمل معادله، يبقى دي بتعمل معادله دخل جبر فيها. فيثاغورس تراكمي بتاع اعدادي. المنصف اللي هو الدرس الجديد اللي احنا خدناه اللي هو ا ب على ا ج د ب على د ج، جبت منها نسب. خليت الضلعين بدل ما مجهولين خليتهم بدلاله مجهول واحد اللي هو ثابت النسبه اللي فرضته س. السؤال اللي بعده يقول لي في الشكل المقابل عايز قيمه س. خلي بالك المثلث ا ب ج الزاويه اللي من بره دي زاويه خارجه المثلث. ا د ده نصف الزاويه، يبقى المنصف بتاعك اللي هو مين؟ خليك فاكر كده، ده المنصف بتاعك اللي هو ا د. هنبدا مره من ا ومن مره من الثانيه من د. فهناخد كده ا ب على ا ج هتساوي د ب على د ج، ونعوض. ا ب ب4 على ا ج ب8 هتساوي د ب اللي هي بس على د ج كلها س زائد 6، وكده اقدر نجيب قيمه س. ممكن نختصر على 4 1 على 4 2، يبقى الكلام ده بيساوي نص. اضرب كده يبقى 2 س هتساوي س زائد 6. اطرح دي من هناك، س ناقص ال 2 س هتدي لك س، يبقى الس بكام؟ ب6، وكده جبت قيمه الس هتساوي 6 سم. اظن الكلام سهل على مهلك. انا بس اللي يهمني حته مهمه خالص، ا ده المنصف، مره هبدا بالف واخد الضلعين ا ب ا ج، المره الثانيه ابدا بدال برضه لنهايه المنصف د ب د ج. زي ما خدت ا ب على ا ج يبقى هبدا بدال د ب على د ج. لو بدات ا ج على ا ب يبقى هو د ج على د ب. زي ما هبدا بالف هبدا بنفس النظام بتاع د، بحيث اخد بدايه المنصف ونهايه المنصف. السؤال اللي بعد كده س زائد ت ص بتساوي ت أس 15 زائد 2 جذر تربيع بسالب 4. عايز منك قيمة س زائد ص. طبعا العدد ده مش متظبط، يعني ت أس 15 ما تنفعنيش، لازم ت أس 1 أو ما فيش ت. جذر سالب 4 مش تنفع، ما ينفعش عدد تحت الجذر بسالب، فالسالب زي ما اتفقنا بيطلع بره الجذر بت ونجيب جذر الأربعة. تعالى كده ناخد ت أس 15 لوحديها. ت أس 15 هل 15 تقبل على 4؟ لا، اروح طرح منها عدد يقبل على 4. هنطرح منها كام؟ 12. يتبقى ت أس 3، ت أس 3 بسالب ت. يبقى معنى كده هنشيل ت أس 15 هنكتب مكانها سالب ت. طب 2 جذر سالب 4، 2 جذر سالب 4، الاتنين دي زي ما هي، وجذر 4 في الت اللي هي قيمة السالب اللي تحت الجذر، والأربعة جذرها 2، يعني 2 في 2 هتدي لك 4 ت، ودي قيمة 2 جذر 2. خلي بالك هقول تاني بتاعت الجذر دي، السالب ده هتطلع بره الجذر بت، والأربعة جذرها 2 في 2 هتديني 4 ت. يبقى قيمة الس زائد ت ص هتساوي ت أس 15 سالب ت زائد 2 جذر سالب 4 طلعت 4 ت، سالب ت زائد 4 ت هتديني 3 ت. يبقى العدد دوت س زائد ت ص بيساوي 3 ت. السين اللي هو الحقيقي، فين الحقيقي اللي عندك؟ ما عنديش هنا حقيقي، يبقى السين هتساوي 0. طب والتخيلي اللي هو معامل الت هنا هو الصاد، يبقى الصاد هتساوي 3.
هو عايز منك س زائد ص، يعني 0 زائد 3 هتساوي 3، ودي الإجابة الصحيحة بتاعتك. كلام سهل وعلى مهلك وانت بتشتغل، وخلي بالك لأن غلطة إشارة زي ما قلت لك المسألة هتطلع غلط، فانت براحتك كده وبشويش كده وعلى مهلك في الاختصارات. وخلي بالك من الت أس 15 أو ت أس 12 أو ت أس 17، بنطرح في الأس الموجب بطرح عدد يقبل على 4 أصغر منه على طول. لو أس سالب هضيف عدد يقبل جسم على 4، بحيث أطلع أبسط صورة للعدد ت أس 15. السؤال اللي بعده زتا 90 ناقص سيتا بتساوي زتا سيتا، وسيتا هنا في الربع الأول، تمام؟ يعني زاوية حادة. أولا 90 ناقص سيتا دي زوايا إيه؟ منتسبة، وال90 ناقص سيتا بتعمل تغير تاني، وطالما دي في الربع الأول مش هنغير إشارات، هنغير حروف فقط. يعني بدل الزتا 90 ناقص سيتا هتتشال تبقى زا سيتا هتساوي زتا 2 سيتا. تعالى كده نفتكر لما تكون الجا بتساوي جتا او القا بتساوي قطا او الظا بتساوي زتا، يبقى الزاويتين دول زاويتين مجموعهم 90، يعني معنى كده سيتا زائد 2 سيتا ب90، يعني 3 سيتا هتساوي 90، يبقى السيتا بس ب30. هو عايز منك جا 3 سيتا، اهي 3 سيتا ب90 على طول، يبقى جا 90 هتساوي 1، ودي قيمة جا 3 سيتا. السؤال اللي بعده بيقول لي جذر المعادلة دي هما جذرين، وعايز يحدد نوع الجذرين، هل هما حقيقيان مختلفان ولا حقيقيان متساويان ولا غير حقيقيان وتخيليان. فعشان أعرف أحدد نوع جذري المعادلة لازم يكون عندي شرطين في الأول أعملهم. أول حاجة لازم تكون المعادلة على الصورة العامة اللي هي أ س تربيع زائد ب س زائد ج تساوي 0، فدي مش على الصورة العامة. بعد كده نجيب المميز ونحدد إشارة المميز. لو المميز موجب حقيقيان مختلفان، سالب غير حقيقيان وتخيليان، بصفر الجذران حقيقيان متساويان، فلازم أكتب المعادلة في الصورة العامة. طب س زائد 9 على س بتساوي 6، هروح ضارب المعادلة كلها في س. هو طبعا بقول لك س لا تساوي 0 لأن ما ينفعش المقام يساوي 0، فدي ما تشغلش بالك. اضرب س في المعادلة، هضرب س هنا في س تديني س تربيع، س في 9 على س هيتبقى زائد 9، س في 6 يديني 6 س. لازم نصفر المعادلة زي ما قلت بالصورة دي، نودي ال6 س الناحية اللي هناك، يبقى س تربيع ناقص 6 س زائد 9 تساوي 0. كده الصورة العامة للمعادلة. شوف الألف بكام والب بكام والجيم بكام. ألف ب1 اللي هو معامل الس تربيع، ب بسالب 6، ج ب9، يبقى المميز عندك بتساوي ب تربيع ناقص 4 أ ج 36، 4 في أ ب1 في ج ب9، هتعمل الكلام ده كده بالآلة هتطلع 0. طالما المميز ب0 يبقى الجذران ايه؟ حقيقيان متساويان. وكده أنا حددت نوع جذري المعادلة. السؤال ده مباشر ما فيهوش حاجة، ممكن يجي بشكل تاني يقول لك طب إذا كان هما جذران حقيقيان متساويان ويساوي ال6 دي بكاف أو ال9 بكاف، ويخليك تجيب أنت قيمة الكاف أو الفترة اللي بتساوي فيها الكاف. السؤال اللي بعده بيقول لي إذا كانت جا سيتا سالب نص جتا سيتا بجذر 3 على 2 حدد سيتا. أولا خلي بالك الآلة لما تكتب عليها ساين سالب نص هتطلع لك ربع، لأن جا سالبة فين؟ جا سالبة في الثالث والرابع، هتروح تطلع لك ربع واحد بس، الرابع مش هتطلع لك الثالث، وهي ممكن تكون في الثالث. فبالتالي عشان تتعامل مع المسألة بالشكل ده بنحاول ما نكتبش السالب على الآلة، ولكن هنعمل ايه؟ نحدد في الأول الربع بتاعنا. ايه الربع بتاعنا؟ الجا سالبة فين والجتا موجبة فين؟ احنا فاكرين لما خدنا قاعدة الإشارات بتاعت الدوال المثلثية، الربع الأول كل الدوال هنا جا هنا ظا هنا جتا. الجتا فقط موجبة، يعني الجتا موجبة والجا بس هنا سالبة، يبقى السيتا بتاعتك دي في الربع الرابع. كده أنا عرفت إزاي بتاعتي في الربع الرابع. أنا ممكن أطلع بالاستبعاد، يعني ال30 دي ما تنفعش لأنها ربع أول، دي ربع تاني، دي ربع تالت، يبقى الإجابة بتاعتك 330. عايز تتأكد تاني هتعمل شيفت كوزين جذر 3 على 2، هتروح طلع لك سيتا كده لما تكتب عليها شيفت كوزين جذر 3 على 2 هتطلع لك الزاوية هنا 30. طبعا دي مش الزاوية بتاعتك، ليه؟ لأن الزاوية بتاعتك في الربع الايه؟ الرابع.
هتروح عامل الجدول أو الرسمة التانية، تكون بتقول هنا سيتا 180 ناقص سيتا 180 زائد سيتا 360 ناقص سيتا. يبقى 300 هي في الربع الرابع، 360 ناقص 30 هتديني 330، ودي الإجابة بتاعتي. طبعا انت بالاستبعاد اسهل، لكن امتى الجا للطريقه دي؟ لو انا حط لي في الاختيارات زاويه في الربع الرابع تاني، يعني بدل هنا راح قال لي 300، في الحاله دي لازم اعمل كده عشان احدد هي 300 ولا 330. لكن في الطريقه الاولى او السؤال الاولاني زي ما هو كده ما كانش ال 300، فانا كان ببساطه خالص هعمل ايه؟ دي مش هتنفع لان ربع اول، دي ربع تاني تالت، يبقى هي الربع الرابع بتاعتك وتختارها. فخليك كده عندك سرعة بديهة في الحل، هل أنا محتاج إن أنا أعمل الكلام ده ولا هي واضحة في الربع بتاعها؟ واضحة خلاص، يبقى أنت كده بالاستبعاد لا أول ولا تاني ولا تالت، ده رابع وخلصت سؤال. لكن لو مدي لك اختيارين فيهم ربع رابع، يبقى في الحالة دي لازم أعمل خطوات عشان أحدد إني واحدة فيهم. في حل تالت بطريقة تانية، هتعوض بالزوايا عندك وتطلع، يعني تعوض في دي وفي دي في الاتنين عشان تتأكد يطلع نفس الناتج بتاعك، وبكده أنت اخترت الإجابة الصحيحة. السؤال اللي بعده بيقول لي في الشكل المقابل الضلع ده ج ب ب 3 سم، ب د ب 6 سم، أ ه، خلي بالك أ ه كلها، الضلع ده كله كده بكام؟ ب 12 سم. طالب منك ب ه. هقول لك على طريقتين للحل. ممكن اخد جزء على جزء، هنا اشتغل بالتناسب لان انا لا عايز ا ج ولا ه د، فانا ممكن اشتغل بالتناسب، او هنا الافضل بالتناسب. ممكن اخد جزء على جزء او جزء على كل. طبعا الافضل لك هنا جزء على كل عشان اطلع الناتج على طول، لان انا عندي ا ه كلها. يعني بما ان ا ج توازي ه د، هاخد ايه؟ هو عايز منك طول ب ه اللي هي طول الحته دي، يعني عايز طول دي، فهقول ج ب على ج د، هاخد جزء على كل هتساوي أ ب على أ ه. أو ممكن آخد جزء من هنا على كل، يعني ممكن أبدأ بالمثلث ده أقول ج ه ب على ه أ هتساوي د ب على د ج. هقول تاني أنا بشتغل إزاي، أدي نسبة ودي نسبة. ممكن آخد جزء على جزء، آخد ج ب على ب د هتساوي، خدت ج ب على ج على ب د، باخد مين تاني؟ أ ب على ب ه. أي واحدة من دول أسهل لك تعرف تحل بيها. لو أنا خدت جزء على جزء، في الحالة دي أنا عندي أ ه كلها ب 12، هضطر أفرض دي س ودي تبقى 12 ناقص س، وأبدأ أشتغل بالطريقة دي. هقول ج ب 3 على ب د 6 هتساوي 12 ناقص س على س. على التلاتة فيها الواحد، على التلاتة فيها الاتنين، نعمل طرفين في وسطين، يبقى هنا 1 في س بس، 2 في 12 ب 24 ناقص 2 س، ودي الاتنين س هناك، يبقى 3 س ب 24، يبقى الس ب 8 سم اللي هي د أو ه ب اللي أنا طلعت. طب في الطريقة التانية جزء على كل، جزء على كل هتبقى أسهل، لا هفرض س ولا 12 ناقص س، ه ب اللي هي س اللي أنت عايزها على ه أ ب 12 هتساوي د ب 6 على د ج كلها 6 و3 كام؟ 9 على التلاتة فيها الاتنين، على التلاتة فيها التلاتة، اختصر كده يبقى 3 س أو السين على طول هتساوي 12 في 2 على 3، 12 في 2 ب 24 على 3 تديني 8 سم، وكده حليت بالطريقة التانية. هقول تاني وخلي بالك، طبعا الأسهل لك حل بيه اللي أنت عارفه، حل بيه، بس أنا بختصر في الوقت لأن أنا عندي امتحان مربوط بزمن، مش أنا قاعد في البيت بحل لوحدي براحتي، لا أنا عندي زمن، فأنا كل ما أختصر في الزمن بدل ما تاخد مني 4 دقايق تاخد دقيقتين، أنا أولى بالدقيقتين في سؤال تاني. هقول الحل بالطريقتين. الطريقة الأولى هاخد جزء على كل، هاخد ه ب على ه أ، لأن أنا عندي طول ه أ كلها بتساوي د ب على د ج، وأروح مطلع على طول ه أ. أو آخد جزء على جزء، ه ب على ب أ د ب على ب ج، بس في الحالة دي هفرض دي س، يبقى الثانية 12 ناقص س وأطلع قيمة الس. كده خدنا ال 50 سؤال أو ال 55 سؤال كمالة المحاضرة الثانية. يبقى احنا كده خدنا محاضرة أولى خدنا فيها حوالي 55 سؤال، المحاضرة الثانية خدنا فيها برضو 50 سؤال أو ال 55 سؤال. هناخد المحاضرة الثالثة بإذن الله المرة الجاية كده، هناخد فيها 55 أو 60 سؤال، يبقى كده حلينا فوق ال 180 سؤال اختر.
بعد كده في محاضرة رابعة اللي هناخد فيها الأسئلة المقالي، إزاي هتحل فيها مقالي. طبعا هم سؤالين مقالي في الامتحان، واحد دبل عن تكوين معادلة أو بحث إشارة دالة، أيا كان السؤال اللي هيجي لك في الدبل. لكن الهندسة هو معروف سؤال في الباب الثاني أو الوحدة الثانية بتاعت الهندسة اللي هي التناسب، هناخد كام سؤال كده عليهم، إزاي نكتب برهان ونعرف نحل الأسئلة بتاعتنا. كده انهينا المحاضرة الثانية، بالتوفيق إن شاء الله كده وربنا معاكم، وإلى أن نلتقي في المحاضرة الثالثة إن شاء الله.